بيبدأ فيلمنا بمدير الكلية وهو بيقول إن اللاعب اللي يقدر يخلي فريقه يفوز بالبطولة هياخد لقب ستودنت اوف ذا يير، يعني أفضل طالب في السنة. طبعا اللي بياخد اللقب ده بيكون نجم الكلية وكل البنات بيرحبوا وكل البنات حلوين. في الوقت ده بنشوف ميا البنت الجميلة جدا بتشجع طالب روهان اللي بيكون بينافس فريق كامل لوحده ولا كأنه أجدع بطل خارق. الفريق اللي قصاده بيقدر يسيطر عليه، ولكن روهان بينطرهم نطرة التنين النارية وبيقدر إنه يطير في الهواء وينتصر على الفريق لوحده، وعشان كده بياخد لقب أفضل طالب في السنة. في الوقت ده بتيجي أجمل بنت في الكلية اللي كان دايما بيحلم انها تكلمه، وهي مش بتكلمه بس، لا دي بتقول له كمان انا بحبك يا روهان. ولكن كل ده بيحصل في خيال روهان وبيكون قاعد في سيكشن وبيتخيل اللي حصل. بعد السيكشن صاحب روهان بيقول له فوق يا ابني، ميا عمرها ما تعبرك. وروهان بيبدا يفتكر ذكرياته وهو صغير مع ميا، وانهم كانوا بيحبوا بعض وبينهم قصه حب قويه جدا لدرجه انهم كبروا مع بعض من الطفوله، وكل الناس بيقولوا انه هيتجوزوا. ولكن ميا بتكون سابته وراحت لكليه تانية. صاحب روهان بيقول له فوق يا ابني، الكليه دي بعيده عن منارك. ولكن روهان بيقول له انا محتاج فلوس كتيره فحت عشان اقدر ادخل الكليه دي. في الوقت ده بتيجي الطالبه الغنيه فحت اللي اسمها شيريا وبتويز روهان وبتمشي. روهان بيتعجب ورجل الامن بيجي عشان يكرشوا صاحبه، فروهان بيتصور مع رجل الامن بيقول له انا صورت معاك وهتصور معاك تاني لما ادخل الكليه، افتكرني بقى عشان جاي لك قريب يا برو. فرجل الامن بيقول له احلى الشنبي لو ده حصل. بعدها صاحب روهان بيقول له يا ابني الكليه دي لاغنياء بس. ولكن روهان بيكون عنده راي تاني، وتاني يوم في الكليه بتاعه الفاره اللي فيها روهان الحميده بتقول للطلبه ان في بطوله هتحصل على مستوى الجامعات، فريق الكليه بتاعتهم هيشارك ضمن 8 فرق مشاركه، وبتنادي على روهان وبتقول له احنا حاطين كل املنا عليك يا روهان. بنشوف روهان بعدها مع زمايله بتمرن على اللعبه العجيبه الغريبه واللي ببساطه جدا هي صياده السمك، ولكن على طريقه الهنديه. بيتمرنوا حبه تمرين زي الفل، وروهان بيحاول يحفز زمايله عشان يطوروا من مستواهم. روهان بيروح البيت وبيكون حزين جدا، ولكنه بيتفاجئ ان طلب المنحه اللي قدمه لكليه سانتا تريزا بتاعه الاغنياء تبل، فبيفرح جدا وبيحتفل مع عمته. بيطير جري عشان يحتفل وبيديها حبه شقلباظات زي الفل. بيروح بسرعه عشان يتفرج على ميا حب الطفوله، وبعدها بيشد على محل ملابس عشان يتشيك لزوم الكليه الجديده، وبيحلى وبيروق على حاله ويشخبط ويلخبط على اللي فات وبيبدا ويظبط من جديد. خليك جريء، خليك روش، خلي حبيبتك تتروش وفاجئها بشكل جديد. بعد ما بتكتمل الوسامه والشياكه بيروح روهان لرجل الامن وبيديله جواب القبول في الكليه، وما كانت حلاقه عشان يحلى شنب. روهان بيدخل وبيتجول في الكليه وبيتفرج عليها، بيعرف انه ما كانش عايش في كليه الفورة اللي كان فيها. بيدخل مسرح وبيشوف الطالبه شيريا بترقص بكل رشاقه ولياقه. شيريا بنت الاغنياء بتنزعج وبتنادي على بتاع الدي وبتقول له انت زفت، انت مجنون، مشغل ايقاع سرالي، بطل ايقاع شويه يا فقير يا جربوع. اللي بيحصل ده بيزعج روهان، ولكن بتاع الدي بيشغل لها ايقاع بطيء وبتكمل راس. ان روهان بينادي على ميا وشيريا بتتضايق من صوت العالي. شيريا بتقول له انت طالب فقير حقير عويل، ايه اللي جابك هنا؟ ولكن روهان بيرد عليه بيقول لها سيبك مني انا وخليكي في الايقاع اللي انت تتحججي بيه ومش عارفه ترقصي عليه. فشيريا بتقول له طب ما تيجي تفرجنا يا بالمفهوميه يا فقير. وروهان ملك الرشاقه واللياقه بيقول لها من عينيا وبيطلع على المسرح بيرقص بيغزها. شيريا بتسرع الايقاع اكتر عشان يغلط، ولكنه اشبه بالبطه في الماء عزيزي المشاهد، وبيفضل يبلبط حبه بلبطه زي الفل. شيريا بتبحث جدا روهان وبتوقع الهده وبتقول لهم ابعتوا الفاتوره لدادي وبتمشي. بعد اللي حصل روهان بيقابل ميا اللي بتكون معاملتها اتغيرت معاه ومش عايزه حد يعرف ان صديقها شاب فقير جربوع. روهان بيلاحظ ده فبيسألها عن شيريا اللي قادمه، وميا بتقول لها ابعد عن البنت دي احسن، دي شيطانه بشكل انسانه، ممكن تعمل اي حاجه عشان توديك في الداهيه يا برو. وبعدين حابه اقول لك انسى امر الفتيات نهائي لان هنا كلهم اغنياء، ما فيش واحده فيهم هتبص لك يا فقير. روهان بيكون فاكرها لسه بتحبه بيقول لها انا مش عاوز غيرك انت يا ميا حبيبه قلبي. والاخيره بتسيبه تمشي. بيقول لها مالك اتغيرت ليه يا ميا؟ قالت له انا اتطورت وبقيت بنت ناس في كليه محترمه، انا هنا عشان اعمل لنفسي مستقبل واتجوز واتغني ومرش، اما انت يا فقير فشوف لك كلبه يلا باي. بعدها بتشوف روهان وهو مع اصحابه الفورة اللي بيفضلوا يتريقوا عليه، وده عشان عرفهم ان ميا نفضت له لان عينيها على شاب من ولد الاغنياء اللي بيشتري موبايل. تاني في الكليه كل الطلبه بيكونوا واقفين، والحميد بيتكلم في المايك وبيعرفهم ان البطوله هتبدا خلاص، وبالتالي هيتم اختيار الفريق اللي هيمثل الكليه من الطلبه. بيجي طالب شياكه ومكارم بيقف جنب روهان وبيسلم عليه وبيساله عجباك البنت دي مش كده؟ روهان بيقول له دي مجنونه جدا. وشاب اللي بيكون اسمه مناب بيقول له دي اختي يا بابا، عامه انا بحب اسيبها تستمتع بوقتها. دلوقتي العميد بينادي بيقول رحبوا معايا بنجم النجوم مناف. روهان بيسال مين مناف ده، والواد بيقول له انا يا براو. والعجيب ان ميا بتكون بتشجع مناف بحماس، وده شيء بيزعج روهان جدا. بعدها في المسرح شيريا بتروح لروهان وبتساله انت عاوز تشارك في البطوله مش كده؟ روح للمدربه بتاعه الفريق واطلب منها تضمك، انت واد بلدي خشن معضل وهي بتحب النوعيه دي، يلا شد عليها وكلمها. روهان بدوره بيروح يستعرض عضلاته قدام المدربه، بيفرجها قد ايه هو وهاد
جامد جدا وبيحاول يقنعها تضم الفريق الكلية. وبعد حبت يطلع زي الفل بتفاجئ ان المدربة مش بتحب المعضلين ولا حاجة وشرية عملت مقلب. ومع ذلك المدربة قالت له انا هديك فرصة تنافس ومستوى اعلى منك لو نجحت اضمك لفريق دفعتك. وقت المنافسة المدربة بتقول لهم يلا استعدوا للمشاركة في الجري ريدي ستيدي جو. بالفعل روهان بيفضل يجري وكل طلبة بيتفرجوا. بيكون مناف كمان بيجري والمنافسة شرسة جدا بينه وبين روهان اللي بينجح في انه يسبقهم كلهم. بيسجل رقم قياسي جديد ما حدش سجله قبل كده وكل الطلبة بيسقفوا له هم مبسوطين. ورغم ان مناف شعر بالغيرة من ناحيته الا انه بارك لروهان على انتصاره. ما هو كده هيخلي الحماس والاثارة يزيدوا والمنافسة تشتعل. تاني يوم في المحاضرة ميا بتحاول تجر نعم مع روهان وتبعت له ورا عشان يشارك معها في مسابقة الرقص. ما هو بقى نجم الكلية خلاص. وبعد حبة شد وجذب العلاقات بترجع لطبيعتها تاني بروهان وميا. وذات ليلى بتمشوا مع بعض وروهان بيشوف ان ميا اتغيرت وان نفسها تفوز في مسابقة الرقص عشان تكون مشهورة في الكلية ونفسها الطلاب الاغنياء يعملوا نايمة. ده طبعا على عكس روهان اللي عاوز ينافس عشان ده شغفه مش اكتر. تاني يوم في التدريبات بنشوف مناف بيحافظ روهان. واضح ان الاثنين هيكون في بينهم تحدي قوي جدا. وبالفعل بيبدا التحدي. بيجي دور مناف وبيحاولوا يحاصروه لكنه بيهرب منهم. روهان بيبدا يحس بالتهديد. بيجي دوره وبينزل الساحة كلهم بيستعدوا عشان يمسكوه. روهان بيعمل فيها البطل يحاول يهرب منهم لكنهم بيحاطوه من كل جهة وبيطبقوا عليه خطة الكماجة وبيمسكوه بنجاح. روهان بيتخبط في ودانه وميا بتحاول تطمن عليه. في الوقت ده بيدخل عليه مناف بيقول له اسف اني اصبتك. بالمناسبة دي احب ادعوك لعيد ميلادي اللي هيكون غدا وحابة اقول لك انك لازم تيجي لابس ملابس تنكرية لابطال خارقين. وبالفعل بنشوفه رايح لابس سبايدر مان ومع ميا اللي بتنبهر بعربية الولد الغني. وده شيء مش تمام خالص بالنسبة لروهان عزيز المشاهد. الوقت ده صحاب روهان الفورة بيقابلوا بالصدفة وطبعا ميا بتستعار منهم بتقول له روهان يلا بينا سيبك من شوية الجرابات دول. بيسيبوهم بيدخلوا يروحوا شلة الأغنياء. بينما شيريا برا بتكلم صحاب روهان بتسألهم انتوا صحاب روهان مش كده؟ هو كلمني عشان اديكوا الأقنعة عادي تدخلوا بيها وتشربوا براحتكم. بيدخلوا ويشربوا. روهان بيروح لهم بيقول لهم انتوا ايه اللي جابكوا هنا؟ المكان ده للأغنياء بس. بتكلم مع اصحابه وحب الكلام زي الفل. بتشوف ان ميا كلبة الفلوس بتروح لبناف وبتقول له النادي ده جامد جدا. بقول لها ايوه عارف هو اصلا بتاع بابا. في الوقت ده شيريا بتنادي على اصحاب روهان وبتقول في المايك احب ارحب باصحاب زميلنا روهان اللي هيباركوا لاخويا مناف ويغنوا لنا اغنيه روشه قوي النهارده وتطلب من صحابه يجوا يغنوا هابي بيرث داي تو يو لكنهم مش بيعرفوا يغنوا. بيقولوا حديبات زيتون وحاجات غريبه جدا لا تمت للانجليزي بصله. وده شيء بيبسط شيريا جدا اللي بتكون فرحانه في اخوها اللي بدوره بيامر صحابه يطردوا صحابهم برا. وبالفعل بيطردوهم زي الكلاب الجرابيع الفايره. ولما روهان بيروحوا يشوفوا اللي حصل هو بيقولوا له ازاي تصبح يحصل فينا كده صاحبنا واضح انك هتبيعنا عشان ولد الاغنياء. وميا كلبة الفلوس مش بتسكت بتقول لاصحاب روهان يلا شويه فورة جرابيع من هنا. ولما بيمشوا بتقول روهان انت ما ينفعش تفضل مصاحب الفقراء دول وتفضحنا وسط زمايلنا في الكليه. شوف لك حل بقى يا روهان. تاني يوم روهان بيروح الكليه وبيركن العجله بتاعته في المكان اللي شيريا بتركن فيه عربيتها. شيريا بتقول له المكان ده مخصص للبنات انت بتعبث مع البنت الغلط. ولكن روهان مش بيعبرها وبيقول لها خدي دي وبيسيبها ويمشي. بعد شويه لما بيرجع بيتفاجئ ان شيريا غيرت لون العجله بتاعته وقالت له كده العجله بتاعتك لونها بقى بناتي وممكن تركنها في مكان البنات عادي. بيروح الاثنين العميد والمدير بيحاول يتودد ويتملق لولد ميا. ولد ميا بيرفع ايده وبيديها الكف متين. اقول لها علي الحلال من ديني لو جت لي شكوى تاني منك لشيل راس امك دي وحط مكانها راس دولفين. وبيعرف روهان انه هيعوض عن خسارته. وطبعا روهان بيستغرب ازاي بنت مدلعه زي شيريا بابا بيعملها معامله زي كده. بعد كده بيروح لشيريا وبيحاول يهديها. اقول لها فداك العجله ولا يهمك رايك انه يكون مجرد اصدقاء بس جاست فريند. شيريا بتقول له اجمد كده يا بابا المسابقه بعد 4 ايام عاوزك تجيب اخرك يلا عشان استمتع اكتر وانا بهزمك وبعدين بتسيبه تمشي. تمر الايام وبنشوف روهان بيتمرن مع بناف. واضح ان الاثنين علاقتهم متطوره جدا بيتكلموا حبه كلام هنود زي الفل مالناش دعوه بيه. بعد كده بنشوف الفرقتين وهم بيتمرنوا على رقص. روهان بيتمرن مع ميا ومناف بيتمرن مع اخته. وذات يوم روهان بيروح لميا وبيفرجها انه واشم اسمها على ايده فميا بتفرح بدا جدا وبتحضنه. بيجي يوم المسابقه والحماس بيكون مليون وكل الفرق بتنزل ساحه الرقص عشان ترقص. في البدايه بيرقصوا رقصه جماعيه هنديه والتحدي بين الفرق بيكون مولع على اخر عزيز المشاهد. بيجي روهان يقدم الرقصه بتاعته وبنشوف كم اللياقه والرشاقه وقد ايه هو واد شاطر جدا. ولما بيرقص مع ميا لجنه المسابقه بتكون معجبه براسهم ولكن ميا بتوع اثناء الرقصه. بتري اللي فاز في المسابقه هم مناف وشيريا وطبعا ده عشان هم ولاد ناس مهمين. ميا بتكون حزينه جدا بسبب اللي حصل. ولما روهان بيوصلها مش بترضى تكلمه بتسيبه وتمشي. روهان بعد ما بيروح بيقرر انه يروح لميا عشان يصلحها ويكبر بخاطرها. والصدمه انه لما بيروح لها البيت بيتفاجئ انها في وضع مش تمام مع مناف وعمال يكبر بخاطرها حب تجبر خاطر زي الفل. وقتها بيفتكر ان ميا
وقعت متعمدة في المسابقة عشان تخسره قصاد مناف. روهان بينزل يوم وهو مجروح جدا وبيدي مناف بالبوكس، وصدمته في حبه عمره بتكون كبيرة، وده لأنه شاب ساذج عبيط. عميد الكلية بيطلبه وبيسأله انت ضربت مناف؟ العميد بيقول له انت عارف مناف ده يبقى ابن مين عشان تمد ايدك عليه؟ عموما خد ده خطاب طردك من الكلية. ورغم ان روهان قال له ده حصل بره الكلية يا فندم، لأن العميد قال له يا ابني ده شيء مش مهم، يلا اطلع بره. واثناء ما روهان مروح مناف قال له اسف يا صاحبي بس انا ما بحبش اخسر. روهان قال له انت ما انتصرتش، انت غشيت يا مناف. مناف بيقول له انت يا فقير كنت فاكر نفسك هتقدر تدرس معانا في كلية الأغنياء وتبقى صاحبنا وكده؟ انت مجرد شاب بيحلم احلام بعيدة جدا يا ولد. انا كنت فاكرك هتكون صديقي المخلص، ولكنك قررت تكون خصم ليا، وكمان كنت عاوز تلزمني. بص يا ابن نفسك، انت فين وانا فين؟ شوف انت جاي منين ولا رحت فين؟ ده اللي انت حلمت بيه انا متعود عليه. وبعدين يا حبيبي اكيد طبعا مين هتختارني انا؟ روحان بيديله بالبوكس يخليه صابونه لكش وبيسيبوه يمشي. هو ماشي صحاب مناف اتلموا عليه عشان يضربوه، ومناف كمان دخل معاهم عشان يعلموا الادب ويربيه، وبيقدروا انهم يوقعوا روحان على الارض. روحان بيستشعر قوه التنين الناريه وبيهم يعرفوا من بابا. ضربه في الثانيه بيخليهم يقولوا على دنيا سلام، ولكن مناف بيمسك خشبه كبيره وبيضرب بيها روحان. صحابه بيكتفوه، مناف بيكمل في ضرب. تيجي حبيبته ميا كلبة الفلوس تتفرج عليه وهو بيتضرب وبتعيط، ومناف بيمسك روحان وبيقول له انت كنت فاكر انك هتكون نجم الكليه وتاخد حبيبتك ميا معاك؟ انت من بلده فقيره يلا، انت كده رسمي حاصر العام. يفضل يضربه لحد ما بيخرجوا من بوابه الكليه. روحان بيحلم انه واقع في الارض ومناف واصحابه مكتفينه، بينما ميا بتيجي تقول له قوم يا روحان فبتمل وتسيبه. بيصحى من النوم وهو محطم وحالته يرثى لها، ويحزن انه وشم اسم حبيبته كلبة الفلوس على ايده، وبيفضل يفتكر في ذكرياته معاها وهو حزين. بيروح يقعد لوحده وهو حزين برضه. وفي ليله من الليالي بتجيله عمته تتكلم معاه، بتقول له انت موهوب يا روحان، انت تقدر تعمل اي حاجه. روحان بيصحى تاني يوم وبياخد عجلته، بيلبس لبس كليته الفقيره وبيشد على كليه الاغنياء. بيروح لمناف بيقول له انت قلت لي اني اكبر خاسر لسنه، ولكن السنه لسه ما انتهتش يا صاحبي. مناف بيمشي، ولكن روحان بيقول له انا لسه ما خلصتش كلامي، انا بتحداك اني اخد لقب افضل طالب في السنه. فريق الكليه الفقيره بتاعتي اللي مش عاجبك هينتصر على فريقك، وفي يوم المباراه النهائيه بين فريق وفريقك انا همسح بكرامتك الارض انت وشويه الحصاله اللي معاك. بيسيبه يمشي وسط نظرات اندهاش من الجميع، شريا والمدير والمدربه وكمان ميا كلبة الفلوس. روحان بيروح يتكلم مع مدرب وعميده الكليه وبيطلب منهم انه يرجع يلعب مع الفريق تاني يوم شريا بتروح تتكلم مع ميا، بتقول لها ممكن تاخدي فلوس وتتسببي في طرد اخويا من الكليه زي ما عملتي مع روحان. ميا بتقول لها انت فاكراني ماديه حقيره ولا ايه؟ وشريا بتقول لها اكيد طبعا، اللي تعمل كده في حبيبها مقابل الفلوس ممكن تعمل اي حاجه تاني. وميا بتعمل شريفه عفيفه وبتسيبها وتمشي. على جنب تاني بنشوف روحان وهو راح لفريقه اللي لسه زعلانين منه. زميله اللي بيغير منه بيقول له اطلع اقعد على الدكه على ما نحتاجك يا بابا، انت فاكر نفسك هترجع تلعب بساعي كده؟ في الوقت ده بتيجي شريا ومعاها جائزه مسابقه الرقص، وكانها يعني عاوزه تديها روحان عشان تعوضه. بتقول له بص يا برو، انا عارفه انك اتعرضت للخيانه وانا عاوزه اساعدك في طريقه واحده بس لهزيمه مناف وميا، وهي انك تشترك معايا في مسابقه الرقص دي. ولكن روحان بيرمي الورقه وهو غاضب جدا. زميله الغيور بيمسك ورقه المسابقه وبيتريق على روحان وبيقول عليه خاسر وخاين. فشريا بتقول لاصحابه انتوا اللي شويه حمقى، هو خاسر ولكنه مش خاين، انا اللي عملت الحوار عليكم خدعتكم. روحان ما طلبش مني ادخلكم الحفله ولا حاجه، بعدين انتوا ازاي هتخلوا دقايق من سوء التفاهم تخسركم صديق عمركم يا شويه حمقى؟ الحمقى بيسامحوا روحان وبينزلوا الملعب معهم تاني. بالليل بيروح لملهى ليلي موجود شي ميا مع مناف، لكنه بينفض لميا وبيروح لشريا بيقول لها انا موافق اشاركك في المسابقه ونهزم شويه الكلاب دول، وبيسيبه يمشي. ولما روحان بيمشي ميا بتقول لمناف وانت بتحبني فعلا ولا انت عاوز بس تغيظ روحان وخلاص؟ لا طبعا عاوز اريد وخلاص يا بيبي. وتاني يوم بنشوف شريا بتروح لروحان وبتطلع مع سطوح، بيبداوا يدوا حبه تمارين زي الفل، وكل الجيران بيكونوا بيتفرجوا عليهم ومبسوطين جدا بالثنائي بتاع شريا وروحان. في الليل ده شريا بتروح بالليل لبيتها ومعاها تورتايه، وده عشان تحتفل بعيد ميلادها لوحدها لان ما فيش حد في بيتها معبرها. بتقول امي الوحيده اللي كانت بتحبني وبتحتفل بيا، انت وحشتيني قوي يا ماما، اما مناف وبابا ما اعتبرني مش موجوده اساسا. وتاني يوم صباحا بكرا وبتفطر مع بابا بتكون مستنياه انه يقول لها كل سنه وانت طيبه، ولكنه مش بيعبرها وبيقوم يمشي. وبالليل لما بتروح لروحان بتتفاجئ انه عامل لها احتفال كبير جدا بعيد ميلادها. بتقول له انت عرفت عيد ميلادي منين؟ فبقول لها فيسبوك. وبعدين ازاي ما عملتيش حفله لنفسك؟ قلت له لان بابا واخويا معتبرني مش موجوده ومش بيعاملوني كويس. وطبعا روحان بيعملها كويس جدا وبيرقصوا مع بعض حبه رقص زي الفل، وبيثبت لها انه هيعوض عن كل حاجه. وتمر ايام من التمرينات مع صحابه وشريا بتتابع وبتتفرج عليه، وذات يوم وهم بيفطروا مع عمته شريا بتعترف له انها بتحبه. بتقول له انا بتمنى انك تحبيني ولو 10 الحب اللي حبيته ال100، 10% بس هكتفي بيه وبكون راضيه جدا. وبتمر الايام وبيجي يوم المسابقه، وروحان وشريا بيعملوا ثنائيه عظمه وكمان بينجحوا انهم ياخدوا جائزه المسابقه. وهم مروحين شريا بتكون فرحانه وبتقول له خد معاك الجائزه دي عشان لو
واحد بيها بابا يفتح الحوار ويفضل يسألني فزتي بالجائزة منين وانا جاء من مراية ورا وكده، وانا في الحقيقة بحبك يا روهان ومش عاوزة دراما. بتحضنه في الوقت ده روهان بيشوف ميا وكأني يعني بترد لها اللي عملته في روهان. هي بتقول روهان انا لسه بحبك، وشيرة بتتدخل بتقول انت لسه فاكرة وبعدين دلوقتي. فميا بتقول روهان ممكن نتكلم في مكان تاني، وروهان الجريح بيوافق يقعد معاها، وشيرة بتكون غاضبة جدا. روهان بيحاول يهديها لانه ضعيف وصدمة طبعا، وميا بتفضل تكرر نعم وتحسس روهان انها ندمانة، بينما شيرة بتقول انت بتتكلمي بجد، انت تصدق الكلام الساذج اللي بتقوله ده روهان النحنوح بيكون متأثر بكلمات ميا. شيرة بتقول لميا انا حبيبته دلوقتي، انت اخدتي فرصتك زمان وده دوري انا. بتحصل مشادة بين الاثنين والقاعة بتدار على ميا، فروهان بغضب بيزعل شيرة بيقول لها امشي لو سمحتي، وبنشوف الهرة والحزن والحسرة فين شيرة اللي شايفة حبيبها لسه بيحب حبيبته القديمة. شيرة بتروح على بيتها وهي مكسورة الخاطر، وتاني يوم الصبح بتقول له بابا انا عاوزة اسافر لمدرسة الرازة في لندن يا بابا. الاخير بيقول لها انا مش قلت لك لا قبل كده ولا لازم امدد عليكي. في الوقت ده بيدخل عليهم روهان روش طحن، بيقول لبابا بنتك فازت بمسابقة رقص كبيرة جدا امبارح، هي شاطرة وناجحة وانا متأكد انها فخور بيها. تخيل شيرة كانت خايفة انها تعرف لك الانجاز اللي هي عملته، ولكن قلت لها الاب دايما بيكون فخور بنجاح بنته واكيد بابا هيفخر بيكي. احب اقول لك ان بنتك مذهلة جدا يا عمو. بيسلم على شيرة وبيودعها ويمشي، وتمر الايام وبتبدا البطولة الخاصة بالكليات. البطولة دي اسمها كاس الكرامة، والعميد بيتكلم عن نظامها هيكون عامل ازاي، وهم واقفين مناف بيقولوا روهان انا اللي هفوز في النهاية، واصحاب روهان بيتريقوا على مناف وبيحرجوا جدا. بعد الموقف ده مناف واصحابه بيقرروا ويهجموا على صاحب روهان، بيطردوه لحد ما بيسكوه. بيجي صاحبهم التاني عشان يدافع عنه، ولكنهم بيقدروا يسيطروا عليه ويوقعوا جنبه. في الوقت ده صاحب روهان التالت بيروح بيقول له الحق دول بيضربوا الفريق بتاعنا يا صاحبي. روهان ما بيصدق ان فرصة انتقام ورجعته تاني، بيستحضر قوة التنين الناري ويفضل يجري عشان يلحق صحابه، بيعمل حبة قفزات بحلوانية زي الفل، وبنشوف قد ايه هو رشيق ولياقته مرتفعة جدا. بيوصلهم الحمد لله الف حمد لله على السلامة اخيرا. بيقدر انه يضرب صحاب مناف ويلقنهم درسا قاسيا، ولكن مناف بيواجهه بتحصل معركة كبيرة قوي بينهم. مناف بيقدر يوجه له ضربات كتيرة في البداية، وكالعادة روهان بيستحضر قوة التنين الناري وبيعمل حبة قفزات بالونية زي الفل. ضربة في الثانية وبيكون خلاص مناف هيقع، فروهان بيقدر انه ينقذه وبيكملوا ضربه ببعض لحد ما روهان بيسيطر على المعركة تماما، وبينجح انه يثبت مناف في الارض، واخيرا بيسلكوهم من بعض وبيشدوا على المستشفى. في الوقت ده بتيجي شيرة بتلاقي روهان قاعد جنب ميا، وميا الكيادة بتمسك ايد روهان عشان ترد شيرة، ولكن روهان بيمسك ايديها كمان. بتسأل شيرة انت بتحبيه، فشيرة بتقول لها انا بعشقه، ولكن روهان بيحبك اكتر من حبي لي بكتير، لو سمحتي حافظي عليه وتأذيه ولا هعمل فيكي واسوي يا بت. وكلهم بيبتسموا ابتسامات صحاب اخلاق ومكارم لبعض. شيرة بتقول لي ميا حافظي على روهان وبتمشي. روهان بيخرج وراها، وشيرة بتقول له اوعى تقول ان ميا سابتك تاني وهربت مع الدكتور اللي جوه. بتشكره انه اتكلم مع بابا، وبتعرف ان بابا وافق اخيرا انها تسافر لندن وتتعلم الرقص الاحترافي. وروهان بيقول لها انا بحبك يا شيرة. بخير بتقول له بس انا مش بحبك. بيحضنوا بعض، وميا لما بتخرج بتتصدم بالوضع. روهان بيرجع تاني يطمن على صاحبه ابها شيك. بالاخير بيقولوا اصحاب الحمقى الاغنياء دول بيلعبوا كلهم كانهم فريق واحد، احنا برضو لازم نكون زيهم ونتفوق عليهم كمان، لازم نطور من مستوانا. وبتشوف ان الاتحاد حصل بين الفريق وبدأوا تدريباتهم عن طريق الهندية، ويوم ورا الثاني الفريق قدراته بتتطور واليخطة عقبه كمان بتتطور، وده لانهم بياخدوا تدريبات شاقة جدا ويستخدموا تقنيات في غاية الصعوبة. وبينما روهان واصحابه بيتمرنوا في اماكن طبيعية على قدهم كفارة مع بعض. كان مناب بيتمرن مع زمايله في اماكن مخصصة للاغنياء وبها معدات متطورة جدا. مرور حبة منتج زي الفل، بتشوف ان مستوى روهان وزمايله وصل لمرحلة الاحتراف. تبدأ البطولة واللي بتكون عبارة عن كذا منافسة مع بعض، واللي يفوز في اكبر عدد من المنافسات هو اللي ياخد البطولة. اول منافسة بتكون سباق المنافسات القصير. روهان بيكون متفوق في البداية وخلاص يفوز، ولكن مناف فجأة بينجح انه يتخطى ولا بينتصر. وخرب النمية بتسقف لمناف، وشيرة بتشعر بالتعجب. بتيجي المسابقة الثانية وروهان بيكون هو المتصدر، ولكن برضه مناف بيقدر ينتصر للمرة الثانية. ولحد هنا مناف بيفوز بمجهود والدنيا زي الفل. بيجي وقت السباق الاخير والطويل واللي هو سباق 300 متر، واللي هيفوز فيها يكون هو الفائز في السباق كله. روهان بيستحضر قوة التنين النارية، بينطلق عشان يتفوق على جميع المتنافسين، والمرة دي برضه مناف بيقدر يتخطاه، ولكن روهان بيكون عنده خطة وبيستحضر قوة التنين الفتاكة وبيفوز أخيرا بسباق 300 متر. كده هو استخدم استراتيجية مناف ضده. بتستمر منافساتهم ملاحظ تفوق واضح لفريق روهان، واخيرا بتيجي المسابقة النهائية واللي هيفوز فيها هو اللي هيفوز بالبطولة كلها. أول ماتش بيكون فريق مناف ضد فريق تاني، وهوبا 1 2 3 إسرائيل شحاتة خياطي لكمي اوعتوا لأمي. فريق مناف بينتصر بسهولة جدا. المباراة الثانية بتكون فريق روهان، ولكن بدايتهم بتكون سيئة وكل أصحابه بيوصلوا في المنافسة. بيجي دور روهان ولازم يفوز والا هيخرج من البطولة، وكالعادة بيستحضر قوة التنين الناري وبينجح المرة دي. بعدها فريقه بيستمد منه الحماس والقوة. مصير الماتش بيتغير 180 درجة والفورة هم اللي بيفوزوا. بتمر المباريات ومباراة
المباراة في الثانية فريق مناف بيصعد للنهائي، وبالتالي فريق روحان كمان بيصعد للنهائي، ولكن النهائي أكيد هيتلعب يوم تاني لوحده. تاني يوم بيا بتقف تتكلم مع روهان وبتقول له أنا هفضل أحبك يا روهان، والمرة دي روهان بيقول لها بس أنا مش بحبك، وبيقرر يعتبرها زي أخته. قبل الماتش بيروح جري على جيريا وبيلاقيها قاعدة لوحدها، بيقعد جنبها بيعرفها إنه انفصل عن ميا خلاص. بيقول لها أنا اعتبرتها صديقة زي أختي وبقت في الماضي، أما أنت الحاضر بتاعي ومستقبلي يا جيريا، أنا عاوز أقضي عمري كله معاكي، تقبلي تتجوزيني يا هبة؟ ولكن هبة مدبخة بتقول له لا أنا مش بحبك، يلا شد على البطولة وخد جائزة أفضل طالب في السنة. بيبدأ الماتش النهائي وفريق مناف بيكون هو المتفوق. كل واحد من فريق روهان بيدخل يهاجم مصادهم بيتمسك بسهولة. الدور بيجي على روهان واللي بيكون الأمل الأخير لفريقه، بس تحضر قوة التنين وبيمس عدد كتير من اللعيبة، بينجح نوصل لخط النهاية من غير ما يتمسك، وده بيخليه يقدر يرجع صحابه للمنافسة تاني. وكان عدد أصحابه بيستمدوا من القوة وبيقدروا يرجعوا للمباراة، وطبعا مناف بيكون غاضب جدا. بيجي الدور تاني على روهان ولكنهم بيمسكوا المراتي. مناف الجبان بيكسر كتف روهان، وكده روهان أقوى لاعب في فريقه وبعض ضعيف وبيخرج بره وشبه مستحيل يفوزوا الماتش. مناف بيكمل خطته، بيفضل يتسبب في إصابات فريق روهان وهاتورات تاني لحد ما تقريبا بيخرجهم كلهم من المنافسة. بيتفضل آخر لاعب لروهان وبيتمسك بطريقة سهلة وبيتحط عليه كمان. واضح إن فريق مناف مركز جدا وعارف هو بيعمل إيه. عزيز المشاهد، بنتهي الشوط الأول والمدرب بتاعهم بيقول لهم واحد مننا اتصاب وروهان كتفه اتخلع، نعوض السنة الجاية بقى يا رجالة. ولكن روهان بيستحضر قوة التنين الفتاكة وبيقرر يرجع الشوط الثاني عشان ينافس جامد جدا. روهان كتفه بيكون لسه عجله. المرة دي إن فريق مناف يهاجم، بيقدروا يمسكوا أول لاعب. روهان بيجي عليه الدور يهاجم، استحضر قوة التنين الناري والمدمر وبينتصر عليهم، وبكده فرق النقاط بدأ يقلب بين الفريقين. نشوف إنه الدور على مناف يهاجم، ولكن روهان بيمسكوا بيستلموا الرجالة يعملوا مع الواجب. بتستمر المباراة وفريق روهان بيستمد حماسه وقوته تاني من الكابتن بتاعه لحد ما الفرق بيكون خلاص نقط قليلة جدا. روهان بيشارك في الدفاع ضد مناف، ومناف بيفضل يضيع في وقت عشان فريقه يفوز، وبينجح إنه يفلت من فريق روهان وبينتصر. وروهان بيشعر بالحضن الشديد والقهر عزيز المشاهد، واثناء ما خلاص يعلنوا إن فريق مناف هو الفائز. حكم الفار بدي إشارة إن لسه في وقت في الماتش، فاضل ثانية واحدة بس الفريق روهان، وبالتالي جات لهم فرصة أخيرة يقدروا يغيروا مصير المباراة. والمرة دي لازم روهان يلمس كل لعبة الفريق المنافس ويفلت منهم من غير ما يمسكوه. روهان بيستحضر قوة التنين النازحة والفتاكة والنارية المدمرة كلهم مع بعض. فريق مناف بيعملوا على الخطة بيحاصروه، ولكن روهان بيقدر إنه يلمس الفريق كله وبيعمل فينش لمناف كمان. فجأة الفريق كله بيحاصره وروهان بيفضل يفتكر حبة ذكريات زي الفل. نعم عزيزي المشاهد، إن الأفلام الهندية كل ده حصل في ثانية واحدة. وأخيرا روهان بقوة التنين بيقدر إنه يوصل لحد الخط. بكده فريق الفقير شوية الجلابية بيفوزوا على فريق العفنية النضاف الجمال. الفرحة بتعم هي وأجواء السعادة، وفريق روهان بيستلم الكاس، وبعد كده بيعلنوا إن روهان هو أفضل طالب في السنة.